سارق سارق. دورت عليه من قالوا ما يجي من هنا راح كيف نفعل؟ عاد تمسكنا النقطة وتقول له جمتر مش مرقم. ارجع لي احسن. يقولوا ارجع صاحب الجنبيه. كيف؟ اخطا من النقطة جت خارج. ليش المطر حقك بلا رقم؟ ويا فندم هو عاد انا بنعامل له في المرور. ها؟ وين اوراق المعاملة؟ في البيت. وش صار الحين بالبيت؟ اسمع يا فندم، هو اصلا يا فندم انا نسيتهم في البيت. وانا ادم شاقي على اسره وخليها على الله. اطلب الله يرزقك، لكن جمرك تبع التعليمات، اشتغل ليل ونهار. على يا عمر هذا؟ يا فندم هذا المطر بلا رقم. والله ما يجنب، جنب يلا جنب. اسمعني، سدد اوراقك الان من البيت وترجع، يلا جنب المتر. اوراقي بسرعة. يا فندم اسمع، هو اصلا عاد بيتنا بعيد، اقسم بالله انه بعيد. كلامي واضح، لو هم في الصين سدديه هنا الان سريع. خلاص اسمع يا فندم، خليني امشي حقك علي. ها حقي عليك، انت شد حق احترام، انت حقي انا، بقول لك انت. مالك يا فندم؟ فندم ماله؟ هات يا فندم. اها جنبي سيفاني. حق مال الجنبي هذه؟ يا فندم اسمع، هي هذا الجنبي حق ابي احنا ورثناها وانا جالس دايع على هذا الحين. اها حق ابوك. ايوه. سابق جنب. يا فندم هذا سارق. امسكوه. سارق وهذا بضرب. ايش اسمك؟ صابر عبد الرباط يا بلون مسعودي. سجل اسمه وبياناته. اشرح لي بالتفصيل ما حصل. انا يا فندم خرجت من المطعم الذي تغديت فيه، قلت اسير صلاة سوق القات اشتري لي قات. دخلت من شارع فاضي، بادريت لا بالمثل مشى من جنبي، هزر الجنبيه من طرفي وفحط. ايوه وبعدين؟ ما دريت اشوف عليه يا فندم، لقينا صاحبه مطر الله يجزاه خير، لاحقنا بعد السارق من شارع لا شارع لا ما ضاع علينا، وما بين واحنا بندور لقينا الشارع الذي فيه النقطه وهو ممسوك عند العسكر. وبعدين؟ شفت الرجال والجنبيه في يد الضابط فار دمي وحصل الذي حصل. قمت شي تقتل الرجال؟ لا مش اقتله. كان ايش قصتك؟ يعني رصاص حتى وصلت تغدغه ودرحله. يموت يا فندم هو سارق. واذا هو سارق، السارق حكمه تقطع يده. وانت عارف انك كنت بتقتله، حكمك كان اعدام. انت كنت بتعالج الغلط بغلط اكبر منه. ساعة غضب يا فندم. واذا ساعة غضب تقوم تصرف بهمجيه، مشيه وكالة بدون بواب. بالتولد تنصفك، واذا ما نصفناك اشتكي على الرقم 189. بالتولد بالنظام بياخذ حقك، مشي له بجهال وما يثبت ان الجنبيه حقك. صاحب المثل شاهد يا فندم، وهو شاف السارق وهو بيشيلها من طرفي، وثاني شيء معي صورة الجنبيه في تلفوني طابقها مع الجنبيه الذي عندك. هل فعلا شفت صاحب المثل بيشيل على الجنبيه؟ ايوه شفتها يا فندم، وهذا صاحب المثل الذي شل الجنبيه. خذ اقوال الشاهد وخليه بس يوقع ويرحله. وزد طابق لي الجنبيه بالصوره التلفزيون تتاكد منه. حاضر. يا عسكري! دخل هذا الحجز يتعتب 24 ساعة وطلع لي المتهم الآن. علو. ايش اسمك؟ عرف صالح محمد اخو. معك عمل ثاني غير الموتور؟ ماشي يا فندم، ما معي الا الموتور بنشتغل به. وليش الموتور حقك مش مركب؟ هو عاد انا عامل في الجمارك. عادك بتعامل الجمركي ولا عاجبك الوضع؟ سرق النص براحتك. والله العظيم يا فندم ورب الكعبة ما قد سرقت احد ما عدا اول مرة. اسكت! ما طلبت منك تحلف. انت معترف انك سرقت الجنبي على رجال؟ ايوه يا فندم انا غلطان ومعترف، بس وعد ما ازيد اكرره. وايش الذي خلاك تسرق؟ هو انا كنت محتاج والشيطان اغواني بس. واذا انت محتاج تقوم تسرق حق الناس، انت شخص واحد اساتذ 1000 رجال شريف نظيف نزيه يشكي على اسرة من ظهر هذا المطر. لكن انت وامثالك ما تمثلوهمش، السيء سيء النفس. خلاص يا فندم قد ضحك علي يا ابليس، استرني الله يسرق قدي اخر مرة. كيف السرق وانت سمعت بنفسك؟ بتحط نفسك في هذا المواقف البايخة بدل ما تخرج تاكلها حلال.
كيف طاوعك نفسك انك تاكلها حرام؟ الان قل لي الرجال اللي جيت انت هو نفس الصاحب الجنبيه؟ ايه يا فندم. وقعوا بس معنا المحضر. يا عسكري نعم. رجع على الحبس. وقع على محضر الاستيلاء واعمل تعهد مرة ثانية بعد اطلاق النار، واذا كررتها مرة ثانية بتحمل المسؤولية كاملة. شكرا لك يا فندم، شكرا رجال امن الشرفاء، وان شاء الله باذن الله ما تكرر مره ثانيه. تفضل. السلام عليكم يا فندم. وعليكم السلام ورحمة الله. تفضل تفضل. خير ما تشي. انا اخو المحبوس اللي عندكم عرفات. وين هي بطاقتك؟ وايش المطلوب؟ والله سمعنا يا فندم انه تحتاج السواقي بسبب مطر الخارج مش مرقب، ونحن على الحين عامل للجمارك وهذا وذاك. وهم قالوا لك بس احتبس عشان الموتور مش مركب؟ ايوه يا فندم، او على حاجه ثانيه. اخوك محبوس على قضية سرقة بالإكرة. ما هو؟ نفس ما سمعت، اخوك سرق جنبي. كيف سرق؟ ما الحل ما نسوي يا فندم. ولا تسوي شيء، ان نحولها النيابة لتاخذهم على الاجراءات القانونية، لجل ما يكررها مرة ثانية. ماشي يا فندم يا منعه. كيف ماشي؟ انت داري لو ما لطف الله كان صاحب الجنبي قتل اخوك بسبب الذي فعله. يا فندم مسك هذا وعرف نفسها مرتين. ايش اسمك؟ اسمي بسام صالح محمد الخولاني. سابر، سجل اسمك وسجل عندك محضر رشوة وتستر على السائق. يا عسكري! مالك يا فندم؟ صلي على النبي، ليش على العسكري؟ خلي يا اخي المحبوس عندكم، خلوه محبوس. اسكت ولا كلمة! يا عسكري! يا فندم مش وانا. ايوه اخي. الآن حصلت 3 سرقات في اختصاصنا خلال هذا الشهر، ولا عرفنا من هم المتهمين. الآن تنزل أنت والتحريات وتشوفوا من هم السرق وتقبضوا عليهم. يا فندم. يا فندم يا فندم. معلش أختي تفضلي معلش. خلي أختي إيش حصل؟ 2 فوق المثل وانا خاطيه طريق، سحبوا علي شنطه وهربوا، في هذا هم شو حكي عاد وحق الناس. فين سرقوا على أختي الشنطة؟ انا جنبكم في الشارع هذا الفريق. هذه رابع سرقة تحصل في اختصاصنا ولا اكتشفنا من هم المتهمين. هل أحد كان موجود وهم بيسحبوا على الشنطة؟ ما كان الا 2 سحب بقاله، حاولوا انهم يلحقوهم ما قدروش، هربوا. خلاص أختي لا تقلقي، إن شاء الله برضبط السرق وحقش بيرجع. الله يحفظك يا فندم، طلعوا على السرق وردوا لي الشنطه، في هذا هم شو حكي عاد وحق الناس. والله لو يدري زوجي لا يخرب بيتي. اعمل معاها محضر وبنتحرك الآن لمكان السرقة. علوم يا فندم. ارحب يا فندم. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. نشتي المقطع الذي هنا تمت السرقه حق الذي نتعوا عليها 2 سرقه نتعوا عليها الشنطه، نشتي المقطع التصويري، اكيد معك الكاميرا حقك صورت، الان تدي لنا وسري. صدق يا فندم؟ والله ما معنا كاميرات، لكن احنا عركب. كم ما ركبتوش كاميرات واحنا نزلنا على جميع اصحاب المحلات انهم يركبوا كاميرا. يا فندم انا شاركب، قلت بهذا اليوم تشتري واركبهن. هذا اهمال منك وعدم الشعور بالمسؤوليه، انت عارف ان هذا الكاميرات بتخدمنا وتخدم المواطنين، انت عارف انه مثل هذه المفروض هذا السرقات المفروض تكون مصوره عندك. خلاص يا فندم ان شاء الله بنركبها، وهتلاقي المقطع حق التصوير عند صاحب البقاله الثانيه.
انه معك كاميرا مصور. بكره اذا ما مش كاميرا تتحمل المسؤوليه. خلاص ابشر يا فندم ولا عليك. السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. هلا بالفندم. ما بلا نشتي لو سمحت المقطع التصويري الذي حصلت السرقه هنا حق الحرمه الذي نتوع عليها الشنطه، اكيد الكاميرا حقك صورت. اي موجودة، واحنا قد صورنا احتفظنا بالفيديوهات علشان عارفين انكم بتقوم تدوروا هذه الاشياء. موجود. تفضل يا فندم. سلمت يدك يا اسد، اشكرك على الشعور بتحملك بالمسؤوليه ومساعده رجال الامن على حل مشاكلنا. ولو يا فندم هذا واجبنا. تحياتي لك. الدرجة النارية ليست عليها رقم، والمتهمين والملثمين لم نستطيع تمييز هويتهم. هؤلاء اكيد منظمه سرق، هؤلاء عصابه شكلهم واسلوبهم نفس اسلوب الذي سرق الجنبيه. الان تحضروا الان تبدي لي وانا اعرف اقول لك كيف. علوم يا فندم. يلا تحضر. ما هي السرقات التي قمت بها غير هذا السرقه؟ اي سرقة يا فندم؟ عادي لا اول مرة. اتكلم بالتي احسن قبل ما استخدم معك اسلوب ثاني. اسلوب ثاني؟ ايش اتكلم يا فندم؟ قد قلت لك عادي اول مرة اسرق. وصلت لنا معلومات انه معك عصابه بتشتغلوا في نفس هذا العمل. ايش من عصابة يا فندم؟ انا والله ما اعرف احد. يعني نصم على الكذب. يا عسكري! دخلها الان غرفه رقم 18. ها؟ 18؟ وش هي غرفة رقم 18؟ فيها من كل ما يشتهيه الرؤوس. ما يستهلك يا فندم غرفة 18. كيف ما يستاهل رقم 18؟ هذا سارق وما رضاش يعترف، يستاهل رقم 18 و19 و20 و21. شيل الرقم 18 يلا شيل يا عسكري. لا خلاص مش 18 خلاص انا اعترف. خليه يجلس يلا خليه يجلس. يلا خلاص اشكرك يا فندم كل شيء. غنيمة هذه باقي بينها صلاة كمي تعال مش وقت الزلط، بعدين عنعدها وبعدين بسروا التلفون معانا. هذا التلفون لو بين صور المره لا نعيش ملوك سنة. اوف منك يا خطير، والله ان ابليس يسمع المجبر حقك هذا ويطمن. الحين اسمعني، مسكوا صاحبنا عرفات مع الجنبيه وانا خايف يفضحنا معه. قوم نبصر لنا مكان ثاني. وانا عنصر يا هبل، وبعدين عرفت مشوه هبل من شان يفضحنا. معانا مسروقات بملايين، قوم شيل الشنطه فوق المسروقات وقوم نبصر لنا غدا وقاعد نبصر لنا هبشه. يلا صابر. يا عسكري رجع هذا الحج وبلغ الان المكتب، يبلغ النيابه يخرجوا لنا اوامر قبض واتهام الان فورا يلا. هربوا يلا انتم بتطلعوا فوق الطاقم وانتم بالهيلوكس مشي طوالي بالهيلوكس بعتهم يلا بعتهم.
تم استرجاع المسروقات وتم تسليمها لاصحابها، والان باقي معنا نبلغ صاحب الشنطه هذا نشتي تجي تستلم شنطتها. واصلوا مع نبلغه وخلوها تحضر الان. علوم يا فندم. هذه حقش المسروقات التي تم استرجاعها من السرقه، تفضلي تاكدي. الحمد لله اخيرا لقيتوها. الحمد لله يا فندم، كل شيء على ما هو. تسلموا يا فندم. يلا تفضلي وقعي والصنيع على الاستلام. نشكركم يا فندم على تعبكم معنا، ونشكر كل رجال الامن في كل ربوع السعيده على الجهود الذي يبذلوها في امن وسلامه وحمايه المواطن، وهذه مني لك يا فندم. الله المستعان، نحن وجدنا هنا مش من اجل المال، نحن وجدنا هنا من اجل حمايتكم وخدمه كل مواطن يمني. تفضلي هذه الفلوس. حيوا رجال الأمن حراس الحماة، حيوا نجوما في الدجى يتألقون، حيوا رجال الأمن حراس الحماة.